حلم على جنبات الشام أمعيد، لا الهم هم ولا التسهيد تسهيد. أتكذب العين والرايات خافقة أم تكذب الأذن والدنيا أغاريد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. يقول ابن عاشور في تفسيره قول الله تعالى: فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. يقول: يحق الحمد لله عند هلاك الظلمة، لأن هلاكهم صلاح للناس، والصلاح أعظم النعم، وشكر النعمة واجب، فالحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا يأسنا وضعف إيماننا بقدرتك ومكرك. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، وما النصر إلا من عند الله ويومئذ يفرح المؤمنون. وإذا فرح المؤمنون لنصر الروم على الفرس فمن باب أولى أن تفرح كل الأمة لفرحكم. نحن أمة واحدة، جمعنا الإسلام والدم والعروبة، وجمعنا في هذا العصر الألم والمحنة والقهر. يشاء الله أن تصلنا الأخبار السارة بالأمس ونحن في غرناطة، دمشق الأندلس، واليوم في قرطبة، قرطبة عبد الرحمن الداخل، قرطبة بنو أمية، وكأنها مواساة لهذا المجد الذي فقدناه. لولا دمشق لما كانت طليطلة ولا زهت ببني العباس بغدان. آمنت بالله واستثنيت جنته، دمشق روح وجنات وريحان. هنا ترون مسجد قرطبة الذي بناه القائد الأموي عبد الرحمن الداخل، نقل ما كان يعايشه في دمشق والمسجد الأموي هناك وما يحويه من علوم ومعارف إلى قرطبة. وهذا النهر، نهر الوادي الكبير، يذكرنا بنهر بردة. دمشق تعود لأهلها، دمشق تعود للأمة. دمشق ابن عساكر، دمشق الذهبي والمزي وابن كثير وابن رجب وابن القيم، دمشق إمام الآئمة وبحر الأمة وشيخ الإسلام وحسنة الأيام ابن تيمية. دمشق وآه يا دمشق كم لنا فيك من أشواق. دمشق ابن مالك، كم لنا فيك من مآثر ومجد غابر. كم لنا فيك من أئمة كانوا شموس الأمة. كم لنا فيك من حنين. يا أهل الشام، شكرا لكم من كل الأمة على صبركم وجهادكم ورباطكم وثباتكم. علمتمونا أن الحق لا يستجدى من مغتصبه، لأن ما أخذ اغتصابا لا يرد إلا غلابا. يا فتية الشام، شكرا لا انقضاء له، لو أن إحسانكم يجزيه شكران. ما فوق راحاتكم يوم السماح يد، ولا كأوطانكم في البشر أوطان. خميلة الله والشتها يداه لكم، فهل لها قيم منكم وجنان. شيدوا بها الملك، أو شيدوا لها الملك وابنوا ركن دولتها، فالملك غرس وتجديد وبنيان. الملك أن تعملوا ما استطعتم عملا، وأن يبين على الأعمال إتقان. الملك أن تخرج الأموال ناشطة لمطلب فيه إصلاح وعمران. الملك تحت لسان حوله أدب، وتحت عقل على جنبيه عرفان. الملك أن تتلافوا في هوى وطن تفرقت فيه أجناس وأديان. نصيحة ملؤها الإخلاص صادقة، والنصح خالصه دين وإيمان. والشعر ما لم يكن ذكرى وعاطفة أو حكمة فهو تقطيع وأوزان. ونحن في الشرق والفصحى بنو رحم، ونحن في الجرح والآلام إخوان. أبعد الله عنكم كل غال مجاف للصواب، وأبعد عنكم العملاء ومن يريدون لكم الخراب. تفطنوا لكل دخيل ومتربص، حتى لا يحصد زرعكم ولا يسرق نصركم ويذهب بمكاسب جهادكم، كما هي عادة لصوص مقدرات الأمم. كتب الله لنا زيارة الشام، وأقر أعيننا بلقائكم على أرضها قريبا بإذن الله. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.